السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله البنات جبت لكم واحد الفيديو مختلف تماما على الفيديوهات اللي كنحط لكم. صراحة فيديو زوين غادي يعجبكم، وكنتمنى ان شاء الله انكم تستافدوا منه. وغادي نبدا لكم ان شاء الله، غادي نقدم لكم واحد المكازه زوينة ديال الاثواب، واحد المكازه فنه صراحة، عنده جميع الاختيارات اللي بغيتوها او اللي كتعجبكم، واخر ما كاين في السوق صراحة، من توابات ديال الطلامات، ديال الخوامي، ديال les fauteuils اللي عجبكم البنات. صراحة هاد المكازه ما نعاودش لكم، شي حاجة top، شي حاجة واعرة، ومن ناحية الخياطة ومن ناحية الجودة ما نعاودش لكم، يعني 100%. داكشي صراحة زوين بزاف. وغادي نوريكم البنات الاسم والاسم مول المحل وفين كاين هاد المحل. غادي نحط لكم العنوان هنايا الفوق في الفيديو غادي تلقاوه. الاسم سميتو عبد الكبير السباعي، والعنوان هانتوما غادي تشوفوه هنا في اسفي. اللي بغات تاخذ شي حاجة مرحبا والف مرحبا، اثمنه مناسبين جدا والخدمة متقونه 100%. انا البنات راه صيبت عنده الصراحة داكشي زوين، طلع واعر غزال، لا من ناحية كيف قلت لكم الجودة، ولا من ناحية يعني كتهنى وكتقولي ليه مثلا غناخذ هاد الثوب مع هذا شنو اللي غيعطيني، هو كيوريك يقول لك هذا كيتواتى مع هذا ولا هاد الخياطة، واخر ما كاين في السوق، وداكشي عنده 100% مضمون. يعني الثوبات واعرين والالوان صراحة تيحمقوا. راني حطيت لكم البنات كل ثوب حطيت لكم معاه الخدمة ديالو اولا واحد النموذج ديال الخياطة. كيف كتلاحظوا البنات جميع انواع الخوامي وهكا المطلات ديال البلاصة وجوج بلايص وسدادر، يعني كيصايب كلشي. يعني اللي بغى يفرش صالونو كيمشي كيتفاهم معاه، يدي ليه غير العبارات وهو غادي يتكلف ليه بكلشي بادق التفاصيل من الالف الى الياء. يعني داكشي متقون ومضمون، وكاينه الجودة. الصراحة اللي حمقتني هي الجودة، وديما الجديد عنده، فين ما كتبغيو فين ما كتمشيو كتلقاو ديما الجديد، يعني اخر ما كاين في السوق كتلقاو عنده. عنده تبارك الله ما شاء الله محل كبير، مغازه كبيرة كيف قلت لكم، وكاينين les catalogues عنده تبارك الله. راه حطيتهم لكم هكا في الفيديو غادي توصلوهم، يعني الا كملتوا الفيديو غادي تشوفوا les catalogues ديالو. وبال commande كاينين شي حوايج بال commande، كاينين شي حوايج عنده في المحل. وكنقول لكم البنات يعني قمة الجودة، وتا الوقت راه البنات يعني تبارك الله ما شاء الله عنده الكلمة الى يعني قال لكم الوقت هي الوقت، يعني يومين 3 ايام كتلقاو الخدمة ديالكم محطوطة على حقها وطريقها ومفينيه ومطويه، يعني بالتدقيق. يعني الصراحة البنات ما نعاودش لكم. وتبارك الله ما شاء الله عندهم فروع هنا في اسفي. المهم اللي بغات البنات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للناس ديال اسفي اللي ما كيعرفوش، كنظن كلشي يمكن كيعرفوا. المهم هانتوما العنوان وغادي تشوفوا السمية والرقم تاع التليفون ديالو كتلقاوه هنا، ومازال نحطوا لكم في صندوق الوصف. وهذا وكيف قلت لكم البنات صراحة الله الالوان تيحمقوا شي حاجة واعرة وثمن مناسب، هادشي اللي عجبني. وتنشكركم بزاف على المتابعة، بقاو معايا كملوا تتمة الفيديو حتى الاخر، ومازال غادي نلوح لكم في فيديوهات الجايين ان شاء الله هكا صالونات اولا سيجورات هكا مخيطين ومصايبين من يدو، يعني غادي نلوحهم لكم ان شاء الله وتشوفوا يعني الخدمة كيفاش دايرة متقونه ما شاء الله عليه. الله يعطيه صحته والله يكمل عليه بالخير، وتنتوما الله يحفظكم. وشكرا لكم على المتابعة وشكرا على التشجيع ديالكم. ولا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه مع الاهل والاحباب باش تعمل الفائدة للجميع، اللي بغى شي حاجة يوصل ليها. وشكرا لكم والله يعاونكم والله يحفظكم، تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف. الى الملتقى.